من اكثر المشاكل الشائعه بالايفون الياباني انه لما بدك تصور صوره وتحطه صامت، بدك تاخذ صوره وتكون حاطط الموبايل على وضع صامت، بتلاقيه فجاه طلع صوت الشوتر ساوند، صوت الكاميرا، صوت التقاط الكاميرا، وانت بتكون حاطه على الصامت. حتى بالفيديو نفس المبدا، باللايف حتى اذا بدك تاخذ صوره لايف بيطلع بس صوت اخف. والحل بهالمشكله مو انه سوفت وير او انه شيء بالاعدادات، ابدا ابدا. هي الفكره بالموديل الياباني بالذات بالضبط، النسخ الموجهه لليابان كلها مجهزه على هذا المبدا انه اي شيء بدك تصور فيه بيطلع صوت. طبعا الايفون العادي ما بيطلع هالشيء، بس اليوم انا رح احكي عن شو الفرق بين الايفون الصيني والايفون الياباني. هلا الايفون الياباني مثل ما قلت لكم المشكله الشتر ساوند، بس اللي بدي احكيه عن الايفون الصيني اذا موجه على دوله الصين انه فيه ميزه حلوه. اذا انت مثلا بالبلد اللي قاعد فيها الانترنت الموبايل داتا ال 3 جي وال 4 جي، الانترنت على السيم غالي كتير، فبقى الايفون الصيني فيه ميزه حلوه انه بالواي فاي على اي ابلكيشن على اي برنامج بدك تستعمله بحدد لك 3 خيارات، انه مثلا بدك تستعمل عليه واي فاي بس، ولا 3 جي واي فاي، ولا بس بدك تطفيه على الاخر انترنت. فبقى مثل الخيار انه جدار حمايه، فاير وول للانترنت، جدار حمايه للانترنت. فبقى اليوم عندي ايفون اكس، انا رح اجرب عليه. هو الايفون اكس هو موديل ياباني، وهلا رح اعرض معكم المشكله. بقى هي انا رح احطه هلا على السايلنت مود، اعطيه هون سايلنت مود. بدي اخذ صوره، بضل عم يطالع صوت. طيب الفيديو بضل عم يعطي صوت. لايف تقريبا صوت خفيف او بالكليا لا. فبقى هاي المشكله حلها بالذات انه بدك تغير الملفات تبع الهارد بقلب الجهاز، الذاكره اللي بقلب الجهاز اللي موجهه لدوله اليابان، فبدنا نعدلها. السلام عليكم. مثل ما حكيت قبل شوي كرمال الايفون الصيني والياباني، فبقى اليوم انا عندي هاي الاداه طبعا هي رح توفر علينا شغل كتير، وما في داعي نفك الجهاز ابدا ولا انه تروح الكفاله ولا اي شيء. رح نعدل بس البيانات يلي موجوده على الهارد. طبعا رح افتح الاداه انا وبلش اشتغل فيها. هلا قبل ما اوصل رح فرجيكم هلا الايفون عندي. الايفون هون هاي المواصفات تبعاته، هاي المعلومات تبعت الجهاز مشان تاكدوا انه نفسها. وهون مثل ما لكم شايفين هون الجي اي هي دولة اليابان. فبقى من هذا الكود بدنا نغيره نحن لنقدر نصير نقدر نشتغل على المعلومات المطلوبة كرمال نغيره. هلا انا دغري رح احوله على الايفون الصيني مشان تحل مشكلتين، اللي هي اول مشكله انه التصوير على الوضع الصامت، وثاني مشكله جدار حمايه للانترنت. بلش هلا الجهاز بدي فوته على الدي اف يو مود لاقدر اشتغل البرمج على هي الاداه. الدي اف يو مود مو ريكفري مود، بيختلفوا عن بعض. فبقى كل ايفون له طريقه دي اف يو مود لحاله. طبعا طريقه الايفون اكس هي زر رفع الصوت، بعدين خفض الصوت، ضل ضغط على زر الباور لتطفي الشاشه، وكبيس بعدها زر خفض الصوت ل5 ثواني، وبعدين شيل ايدك عن زر الباور. هي الطريقه بكل بساطه. فانا هلا رح اوصله ورح بلش فوته على الدي اف يو مود مثل ما حكينا. زر رفع الصوت، خفض الصوت، ضل كابس على زر الباور هيك ليطفي، وبعدين بس يطفي بتعير 5 ثواني بعدها تكبس زر انت وكابس زر خفض الصوت. 1 2 3 4 5. تشيل ايدنا عن زر الباور. مثل ما لكم شايفين الجهاز اتصل على الدي اف يو. هلا انا رح وصل البوكس. تمام مثل ما لكم شايفين هلا عنا هون توصل هي السوفت وير تبع الاداه. هلا رح نختار الايفون اكس. هون رح نكبس على هيك كرمال يقدر يفوتوا على الوضع الخاص بالتعديل. تمام هلا
هلا صار عنا بالبيربل مود. بيربل مود هو الوضع لنقدر نعدل داتا. هلا نقرأ البيانات ومثل ما لكم شايفين هون جي اي، بدنا نحن نغير هلا الملف. ما بيكفي بس انك تغير الدولة، ما بيكفي انك بس تغير الدولة من جي اي مثلا لسي اتش او شيء، ما بيكفي، بدك تغير كمان الملف الاساسي البيز فايل اللي هو المعلومات الكاملة للهارد ديسك. هلا بهي الاداة اول شيء تعمله انك تعمل باك اب للداتا تبع الهارد ديسك، تحفظهم عندك بحال اذا عملت فرمته او ضاع شيء من المعلومات، لانه اذا صار في خطأ بالمعلومات الاساسية الجهاز ما عاد يأكتف، ما بيروحوا كل الداتا، بدك تضطر تعمل سيف داتا جديد. انا رح احفظهم سيف. هلا نرجع كويري، اعطانا المعلومات. هلا بنختار من هون الايفون اكس، بنعمل رايت بوت فايل، نستنى ليكتب المعلومات الاساسيه. خلص، لا تكبس على كويري، بنغير اول شيء للسي اتش يلي هي الصين. فهلا بعد ما كتبنا البوت الاساسي لا تعمل كويري اول انفو، لانه اذا عملت رح تروح الداتا كلها، بدك ترجع تكتبهم وحده وحده. فبس رح نغير نحن هلا رح نكتب الاس ان المنطقه يلي قلت لكم عنها، رح نحول الجهاز للصيني وبنكتب الواي فاي والبلوتوث. هدول الاربعه 1 2 3 4، الاس ان الاريا الواي فاي والبلوتوث ماك، هدول الاربعه اهم شيء. فبقى بنعمل على رايت سيلكشن كتبهم. هلا بنعمل على اكزيت مود اكزيت دايجنوسيس. هلا بعد ما خلصنا بدنا نعمل سوفت وير للجهاز. رح نعمل ريستور. هي هون اخر اصدار للسوفت وير 13.5.1. خلص الجهاز سوفت وير، طبعا هلا رح نكتفه. تمام، هلا خلص الجهاز سوفت وير. هلا رح نفوت اول شيء على المعلومات، نتاكد انه هي نفسها. مثل ما انتم شايفين هون صارت سي اتش هي دولة الصين، وهي هون المعلومات هي نفسها. فبقى هلا رح احط الجهاز انا على الوضع الصامت، باخذ صورة، رح اخذ فيديو. مثل ما انكم شايفين خفى الصوت على الاخر، ما عاد طلع اي صوت لشيء. هي رح رجعه على الوضع العادي. حقوي الصوت، فيديو، لساته عم يعطي الاصوات. هلا رح احطه على السايلنت مود. كاميرا، فيديو، ما في صوت. فوتو، كمان ما في صوت. هلا الميزه بالنسخ الصينيه رح هلا بورجيكم اياها، يلي هي هون تفوت على الواي فاي، فبتشوف هون خيار جديد طلع اب يوزنج لان اند سيلولار. سو اي شيء بدي افتحه مثلا رح اشبك اول شيء الواي فاي. لحظه بس، شبك واي فاي. الميزه الحلوه يلي بالنسخ الصينيه انه اي ابلكيشن بدك تفتحه بيعطيك الخيارات الثلاثه. طبعا عندك هون عم يقول لك انه السفاري بده يستخدم داتا. اي ابلكيشن اي برنامج بدك تفتحه بيعطيك 3 خيارات، انه ما يسمح انترنت ابدا للبرنامج اللي عم يطلب صلاحيه، او انه بس واي فاي، او انه واي فاي وبيانات الداتا اللي هي 3G او 4G. ومثلا اذا حاعمل هلا لان سيلولر، افتح على الموقع الابل. موقع الابل اشتغل. هلا رح فوت على السيتنج. السيتنج كمان بيسألك شو البيانات، لان سيلولر لان، وبعد حطه مثلا واي فاي فقط. فوت هون، حط على السفاري، برنامج السفاري لحط عليه اوف. حرجع حدث الصفحة، انقطع الانترنت كليا عن البرنامج. مو بس السفاري، اي برنامج بالايفون بتنزله، او حتى برامج النظام نفسها مثل سيتنج الابل ستور او اي شيء، بيطلب صلاحيه منك انه بدك تسمح له يفتح انترنت، وشو الصلاحيات بدك تعطيها. هي اللي حرجع اغيرها، مثلا واي فاي وداتا.
فهو كمان هون مثل ما لكم شايفين الاب ستور كمان عطانا انه شو البيانات اللي بدك تستعملها، لان ان سيلولار، لان اونلي اند دونت الو. فاي برنامج، برنامج بتنزله او بدك تستعمله، او حتى خدمات النظام يلي هي مو متوفره بغير ايفونات، ما رح يعطيك هالخيارات. هلا اذا بدي احوله على ايفون عادي مثل الايفون الامريكي او الايفون البريطاني او اي شيء، ما رح تطلع على الخيارات. رح تطلع على الخيارات انه بس خيارات محدده، انه فيسبوك واتساب او فايبر او اي شيء يعني بتنزله انت، بس ما رح يعطيك صلاحيه كامله بالايقاف الكلي على الانترنت. الايفونات العاديه اذا ما غيرتها رح تضل انه مثلا بس انه تطفيه من على 3 جي، بس هذه الخيارات تعطيك خيارات اوسع وادق بالنسبه للتفاصيل الاكثر. فمثل ما لكم شايفين ميزه النسخه الصينيه. طبعا هالشغلات يعني مو الكل بيعرفها، يعني اغلب المحلات او اغلب اللي شفتهم اذا كانت النسخه مثلا، ما اول شيء ما بيعرفوا عن شغلتين اللي هي النسخه الصينيه بالنسبه للجدار الناري، والنسخه اليابانيه بيعرفوا المشكله بس ما بيعرفوا كيف الحل، بيقولوا لك ما بيتبدل او بدك تبدل الجهاز او هيك، او بده ينفك ويمكن ما يزبط. فبقى مزبوط بده فك، بس هلا عن طريق هاي البوكس الجديده اللي فرجيتكم اياها ما عاد في داعي للفك ابدا، وصارت العمليه اسهل وسلسه اكثر بالتعامل وبالتغيير وبالتقييد كمان. فهذا بس كل شيء لليوم، شكرا على المشاهده، ولا تنسوا تشتركوا بالقناه. السلام عليكم.